السلام عليكم. Bon، اليوم رانا نخدمو في ال baguette. Bon، اليوم غادي نديرو فيديو. درنا على ال mastic، درنا على la charge تاع الزاج كي دير charger و décharger، درنا ال double vitrage، درنا ال simple vitrage، درنا ال verre armé. Donc اليوم وال mastic، اليوم غادي نهضرو على la baguette. هادي c'est une baguette perclose تجي 45، تجي sur angle de 45 هكذا تكروازوها. تدخل في بعض. هنا ما نديروش ال mastic، نديرو la baguette directement، d'accord. Bon، ها هي الخدمة تاعها هنا. تعاون بمسمار، مسمار 1,5. هذه واحد هنا، واحد هنا. Donc هذا الباب تاع الصالون، هذا الصالون، هذا هنايا الصالون، هذا هنا كان صالون باش يبان. راه نخرج من برا باش ما يبانش. C'est pour صالح ما شاء الله، c'est une entreprise نخدمو معاها، يعطيهم الصحة. هذا هو الدلتا اللي كنا نهضرو عليه، اختلفت verre delta. Bon، نقولو ال verre simple هنا، هيا هذا شي simple، هذا الكلام. هادو كاين واحد سقساني، اسمح لي تشوف فيهم مليح هاد les S. واحد سقساني فيها commentaire قال لي علاه ديروا هذاك le S. ايوا مزيان، الحمد لله انا تفكرت باش نرد عليه. هاد le S نقولو حنا le S de sécurité. هاد le S sécurité كون تجي حمامه ولا طوير ما يشوفش الزاج، يدخل في الزاجه، soit يهرسها soit يموت هو، dans les deux cas خاصة. Au même temps حنا نخسرو تاني من يهرسنا الزاج. هي هذا c'est un S de sécurité، نقولها le S de sécurité. Même اللي يخدم البنتوله كما يقولوا خوتنا الجزائريين الصبيغه، الصباغ كما تقولوا. Au même temps من يكون يخدم يقدر ما يشوفش الزاجه يجرح يده. هنا من يشوف ال S يعرف بلي كاينه الزاجه هنا. هذه فيما يخص ال S sécurité. الباكيطه هضرنا عليها، ال S sécurité. هذيك الباكيطه في الالومنيوم تولي perclose، وفي اللوح في الخشب كما تقولوا تولي angle de 45. حنايا تقطع 45 تدخل هكذا 45 ونديرو لها المسامير تاعها. والسلام عليكم وشكرا.